ما بالشغل، أنا أجيب من المصاري البنغلاديش، بيأكل شرب وأجار بيت، وأنا مريض بدفع حكيم، ما فيني بمستعمل المصاري، ما فيني، أنا عندي ما أقدر، ما بضل لبنان. نحن 3 أخوات وماما وبابا، 5 شخص نحن family، بس أكبر واحد أنا، كله بده لازم مصاري و family بيعيشوا، بيفهم أنا في عندي دراسة. أصغر مني خيي بيدرس بنغلاديش university كوميلا فيكتوريا، ما فيني بدفع مصاري مشان بدرسه. هلا روح بنغلاديش في عندي شوي أرض ما كتير اشتريته، أنا اشتريته هون من لبنان، أخذته مصاري بيها اشتريته. هلا روح بيعه بيعطيك دين، ما حدا، ما فيني في حدا بيحكي معه، فاروق ممني، فاروق ما عطي دين، ما أخذت مصاري، ما في حبه. إن شاء الله إذا بتروح بنغلاديش بتزوج. وأنا بعرف شغل كهربزي، بدبل هلا بشوف إذا بنغلاديش منيحة بياخذوا البنك المصاري اللي بيقول لبنان ما بعرف إسلاف أو شيء هيك، بيصعبوا إذا فتح المحل بيسحبوا المصاري البنك، إذا ما في معادر بتروح بلد تاني.